صدام، مرحبا بك على موقع Espérance Tunis.net. خسرنا المقابلة في اخر les points نتاعها، ريناك على اعصابك برشا، mais malgré اللي تلعب contre خوك مشيت تتفقد فيه وقت اللي تضرب في ساقه. نحكيو على المقابلة ومن بعد نحكيو على ال duel بينك وبين خوك في وسط الماتش. والله ماتش كما شفتوه، كنا خاسرين 2-0 وبعد رجعنا 2-2. المفروض بعد رابحين 11-8 المفروض ما نخسروش. عملنا غلط اللي ما فما جوارات ما همش en forme، ما خلوناش نربحوا. ان شاء الله مع الاربعاء الماتش به فايده، ان شاء الله الجوارات كلهم en forme ونربحوا. كيفاش تكون الجو في الدار اليوم؟ ربحت في l'aller، ربحت في ال retour، تو متعادلين ان شاء الله. مازال عندنا نهار الاربعاء championnat ومازال demi-finale coupe زاده. ان شاء الله كنا نربحوا هكا معنا. كلمة لجمهور الترجي اللي malgré اللي هو غايب لكن ديما يتبع في نتائج الفريق ويحب ديما يشوف الترجي على منصة التتويج. ان شاء الله ترشحوا في finale championnat، finale coupe. وعندنا بطوله افريقية زاد. بطوله افريقية ان شاء الله، finale championnat قبل، بعد ربي يسهل. عايشك صديقي.